الحرش الخضار راهي مدمر، خلعت مباركة كي وليت تتكبر. حبيت وليت غنية، حبيت تتصور كبيرة في اللاج وليت تستصغر. الحرش الخضار ويا ربي والصورة، الحرش الخضار راهي مدمر مدمر. مباركة وليتي هاكا، خلعك الميلة والطوموبيل يا الحاج نخبر قالك يزيني وبركة، ولفتي العواجة كل يوم معاك في عركة. الحاج اختار ويا ربي والصورة، يا الحاج اختار باباها الحاج لخضر صغير وتبدل حالو. شوفوا شوفوا اش صالو، ياسر ياسر السعيد في الغربة راك بعيد، غير انت اللي تعرفو وتسلك حوالو. يا الحاجة يا وصاي يا وصاي مباركة ابنتي يا الحاجة. مرحبا مرحبا مرحبا. لو كان قبل ما ندير لا تصوني حنيني الباب او جاك من طرف الدنيا طايط النهار واحد مشاكل مشاكل كي نجي تبطاو. مرحبا بك مرحبا بك. ما تقوليش هكا برك. اش راكم نتوما لاباس؟ جيت بريحه فرنسا. لا لا جيت بريحه نتاع بلوم بلوم. واش راك داركم؟ لاباس الحمد لله. وانتيا اش راك باباك؟ والله غير ça va الحمد لله. لا touche pas رحم الله والديك. انتوما كاع تشوفوا في وتشي تشوفوا لهنا واش راك لاباس، شوفي هنا قولي لاباس. انت ça va؟ ça va الحمد لله على سلامتك خويا العزيز. تفضل تفضل جوز. بالك عليا بالك. حوسوا على la valise deuxième ديوانه domicile. دار خالي ما تقول لي مرحبا. مرحبا راني فرحانة بخويا العزيز. جوز جوز نجوز نجوز ناكاو كاو ما touche pas رحم الله والديك. بصح وشنو؟ ما كي ما تدخلش روحك هذا c'est personnel. او معليش معليش معليش. واش راك؟ كيف خليت فرنسا؟ لا خليتهم كاع يبكيو. يا خي ما سلمتش عليك ما سلمتش عليك. سلم عليا خويا. جيت من ندوشي راني فرحانة. سلمت عليا عند الباب سلمت عليا c'est bon. راني فرحانة. افرح وحدك يا خويا حتى تهونا معاك. يعني ما كفاكش الانسان كان en paix à Paris قاعد مع الحباب هكا تقول لي ارواح. يا خويا كان ما نزقلكش لك لما نقول يرحم بابك لما نهضر. il faut انت تجي تصوفيني قلت ما كاش اللي يسلكني غير السعيد. وانت واش نهضر؟ هي باه نرحب بك هاك شوية البن. لا لا جيت ندشن بلديه. زيد ديرني حاشية جبني كشافه جبني طبابل. والله غير كنت حابة نجيب الدراري والله غالب راهم يقراو. دوك هذاك خاني وراه. راه مع هذيك البلية. واش البلية هذه تاني لاباس؟ ايه واش من لاباس يا اخي قلت لك تزوج. تاع صح دارني إيه. انا بالي تقتشم دارني زواج. زوج يا سعيد. مع من تزوج؟ تزوج مع وحده. واش c'est normal تزوج مع وحده كان يتزوج مع واحد. على كاين اللي تزوج مع واحد؟ معلوم كاين. شكون؟ اختي. ايه اختي مزوجه مع واحد c'est normal. اجا سعيد. اسلام خاني. لا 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 اسلام خاني. واش راك واش راك خاني؟ لاباس يا دير لا مازال كدكدوك. والله غير خاني. شو قلتي لي حتى عيطت لي قالت لي سعيد فرحت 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 بصح يا خو انا نقول لك وقيلا tu as pris un petit peu. ماشي تاع تما يطيبوني بالنيح وكان كيما la famille الحباب يقول لي كون انا نحشم نقول انا نكون سعيد. إيه. نسقسي عليك عنده قريب 6 سنين ولا 7 مليار. ماشي دوك نقول لك اخاني ماشي دوك يعني ما نبغيش نجي يعني يقولوا لي قعد d'ailleurs كي قالتني ارواح على جال باش نقول لك ايه قالت لي ماشي هذيك mais هذيك خليتهم يبكيو. قالوا لي ما تروحش. السعيد قلت انا voilà les valises. خاني جبت لك واحد الكدوات هكا. يا انت باينك. بسم الله، قول بسم الله. هات. انا كنت خاني كنت وحده بصح نزيد واحد مليح التمر تاعكم. صحتك صحتك. جبت لك واحد الكدوات. قول والله. ومعناها كاين واحد الخبر يقولوا لي معليش اخاني نحلوا الفاليزه نوريك واش جبت après ساهل. ايه سعيد كون خليت حتى العشية ولا. Non non non، انتم اكثر من الدوان. ها انتم نبقى نقول لكم العشية تباتوا بالخلعه. Alors de préférence اللي كيدير لكم ال choc دوكا après كل واحد وين هو. قالوا خلي العشية. سعيد وكيفاش الخدمة لهيه؟ وين كنت؟ انا تلفت لي كنت في سويسرا ولا انا درت كيما دار ماركو بولو. يعني حتى شوية هكا شوية هكا وندير دوار، ندير دوار حتى كيما نقولوا رحت la Suisse. La Suisse شغل تامورت عندهم كان البقار. طولت بصح كاين الاتصالات وانت ما تبعث ما تقول. ما عنديش الوقت. ما كاش الوقت. ما شو الوقت اللي نجي نعيط لك يجيني النعاس. Après نقول ندير نرقد، après كي ندير نرقد يجيني فطن. Alors يبدا نتحواس ماركو بولو. ماركو بولو دورني. يعني تعرف تما لو كان جاو يديروا ال compteur تاع الرجلين نعاود compteur. الزاله. المهم كاين سعوديين. لا نخليها. هذا هو الصح. لا نخليها. هذا هو الصح. هذا هو الصح. هذيك تما كاع. هاك انت قال لي انت قلتي لي كي هضرتي معايا على جال هذاك الشغل كنتي بالسعله جبت لك تاع باش ديريني غمو هكا باش ما يضربكش واصل. دافيه دافيه. هذا خاني هذا. عجبك هذا؟ هذا عجبني. هذا كما يقولوا تاع بكري غسل ولبس. ومعناه هذا deux en un، منو فيستا منو قمجه. الله يبارك. شفت يعني ما تبغي تلبس double face تقلب هكا تبان كي لاك لابس ريكوبتو. خلاص. هادو خاني جبت لك تاع l'ancien d'antiquité. هادي ورده. الله يبارك. تتغني هذيك حارم تاع حبك المعنى. ايوا مليحة. وهذا الشيخ العنقار. الله يبارك الله يبارك. هادي خاني والله ما على بالي معناها كي دي خاطرك اسمع وقول لي واش كاين. هاي خلاص. هي كاين فيها بزاف، فيها كاع الصفار ومكتوب بالاحمر. هذه هي هذه هي هذه هي jaune noir. هذا خاني دوكا شوية تاع البرد ومعنا في الصيف هذه ما تلقاهاش وتجيك خانيه هكا. الله طيت يا الله كرمتك. هذه تاع اريور. ياسر ياسر. هذه مليحة منها قمجه منها بيجاما كيما الفيستا ترقد به direct. لا خلاص الله يستر. صحيت صحيت. خاني قانوني جبت لك حاجة تفرح. جبت لك هاد الادوية نتاع القوة. Les vitamines. بس les vitamines. اسمع هذا خاني اللي قلتها الله في خاني. جبت لك فيتامينات خاني. قلت لك السعيد. هذا التليفون هذا ما كاش اللي عنده. هذيك تاع اللي ديروني هالدار. ما ديرنيش هالدار يا هالدار. الله الله. فيه البلوتوث فيه يعني كاميرا. اسمع هذا ما تخلصش. والو. الحمد لله هذه اللي كنت نحوس عليها. صحتك. هذا خاني طبلت. هذه يعطيها لها. هذه كتلعبي تحوس ديري كيما تاع المأكولات. يعني كاين programme ديري زعما بطاطا خرفش ديك بطاطا خرفش. Merci merci يعطيك الصحة. ديرني direct. جبتو spécial تاع كوزينه. سعيد. جبت لك الساعة الشيخ الحاج. بزاف عليك. الساعة كيما هادو تاع la Suisse. انا قلت له انتم خدمتوا الساعة وحنا عندنا الوقت. ايوا. يعني هادي باش كيما نقولوا تصلي ما تدني. هادي تاع نساوات. هذا تاعها. هادي تاع نساوات هادي تاعك. رقني برك رقني برك. هذه اللي قلت لي عليها. جبت لك هذا مانيش عارف مما مليح. الله يبارك. هذه ساعة تانك أزرق. يعني كي تلبسني تريكو أزرق ما تبقاليش برك في هذا. نبدل ليه. إيه. الله يبارك. جبت لك هذا الكوبونغ. Voilà. هذا جبته على جال هذاك سي سنيوف. لا. إيه من بعد نقول لك. Si jamais يخبشوك. مازال كاين حلاوات هاتان شوكولا. خلي بزاف عليك بزاف. وعندك هذا. عندك هذا. هذا ينحي التكماش. قالوا لي بلي جبت واحد كبير شوية alors دير له الحديد في وجهو يتنحلوا ينحلوا الكمش ينحلوا الكمش هذاك. راهي معني السعيد. وين ينحي تاع رجلين ينحي بالك ديرني la douche ماشي تاع la douche هذا. لا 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 هكا الحاج تاع الله. واش مازالني جبت لك تقاشر على البرد خلاص شيكولا. جبت لك هذا صباط. جبت لك واحد هكا ومازالني واحد اخر وراه. انا نقول لك ما جبتوش بعماده. وعلاه؟ حاول كي نعاود نولي وكان نجيبهم يقول لي ما كان نعاود تقشك، alors خليت الصباط يقولوا فان مليح. D'accord. نعاود نروح نعاود نرجع. الخطرة الجاية اللي جبت لي la gauche، الخطرة الجاية la droite. انا عمي وانت واش راك داير فيها؟ فرحني. والله غير الحمد لله سعيد، انا شوف كي جيت انت فرحت والله غير فرحت. فرحت بيا انا بالحوايج. راه bien، راه bien بابا. والله غير قالتني راه bien. راني الحمد لله، راني على بالك الاولاد كبروا. كبرنا طاوتين. راك تعرف كل واحد وين راح. انا ما نكذبش عليك، راني كاري رحت عاودت الحياة، عاودت كاري، عاودت الحياة. ماشي كاري هذا، يعني كاري هكذا قاعد وحدك. ماشي قاعد وحدي، رحت جبت، تزوجت جبت امراة. Voilà la question اللي جيت على جالو. تزوجت جبت امراة. وهما راه الحاجة تديرني العروس، ما تشاورنا ما تقولنا واش كان هكا، يعني من راسك بارك. واش درت normal هذا؟ قانوني جبت انا قانوني. قانوني la famille تما يعرفوك، يعرفوني بلي قانوني جاب مرا كباور. هي كبيرة كبيرة وانا كبير، انا كل كبار كبير ربي مراة. هذا واش نقعد نتبعها مع اولادها، مراة تجي تسيق لي ومراة عاقلة وتعرفها انت بكري بكري تعمل. ونقول لك صح السعيد، الانسان كما قال لك الناس بكري كاع سقسيني قلت لهم، قالوا لي الحب هذا ما عندوش سنن وما عندوش اتجاه، الحب يجي في كل وقت، يقدر يجيك كبير، يجيك صغير، يجيك في اي وقت. شغل coup de foudre، coup de foudre. ما كان لا ولا والو، هذا اسمه coup de tête هذا. يعني تسنى واحد كبير يمرض بوحمرون، اذا ما مرضتوش كي كنت صغير c'est bon. سعيد خلينا حكينا على سويسرا، ما هذو الحوايج هذو زيادة، ما نحكوش احنا على العرس ولا واش تعمر. واش مزيان؟ واش نعمر يا بابا؟ الجزائر كاع على بالها بلي عاودت الزواج، واش نعمر في فرنسا وراهم سمعوا. ها نعاود الزواج وراه مشكل، ما نعاودش الزواج انت انا كي متزوجة. واش انا دوك نقول لك تزوجتني يعني كيما قال ربنا en noir. لا لا ماشي en noir كيما قال ربي. C'est bien voilà la question. كيما قال ربي، وعلاه ما جبتهاش للدار؟ هي راهي عندها امورها، عندها الاخر واش امورها. لا لا لا، هذه كل واحد والقشه تاعو، مراة عاقلة ومليحه عندها الرزق، عندها الرزق، عندها الرزق. مش طامعه فيا، مش طامعه فيا، ما طمعت فيه، ما على بالهاش ولا عندي لا ما عنديش الورث، عندها الورث وما تتبعنيش انا في الورث تاعي السعيد. هذا وين جاتني la discutation. تسمى انت كي عندها الورث دخلتني شريك ب la taille تاعك تولي شريك. ماشي شريك، هي عندها وربي يزيد لها خلاص. ما دو كيف نديرو؟ اخاني جبتوني على جال درتني جوج، تجيبني تقول لي هذوك واش ندير له؟ نطلقو. ايه انا قلت لك على هذه تلقى حل السعيد خويا. واش دخلوا السعيد؟ واش دخلوا؟ راني كبير وحر، واش بيك انت راكي ذاتي بروحك؟ إيه ما تبعتك انا في حياتك، هو السعيد راه داير حياته، انتم عندكم الهيخ اللي حاب يتزوج يتزوج. احنا ماشي واعر. ها شفت؟ تروح عند باباستي يقول لك mari femme السلام عليكم. هذه هي، ما تزيدش تعيي في روحك. من طلاق تاعهم ماشي واعر. ايه خلي مليحة ودوك انت تقعد معنا ايامات ونتعشى ونقص. خلي برك الله اخر نقعد نتيستي la tension دور الحمى. Après نرقلي المشكل هذا. Déjà هكذاك خلي القش تاعي دوك، انا قشي هذاك ندي قشي انايا وخلاص. خليه من بعد نرفدو بابا من بعد. ايه باش من بعد ديري القش تاعي، ديري لي في sachet. وين في sachet؟ نخليه هنا ثاني نعاود تزيد تديه. لا لا هادو نلبسهم لهيه. هي برك ما كانش، ما عندكش cadeau تما تاعك؟ لا لا ما كانش، ما كانش. وين على بالك هذا كاع جبتو للزوجة نتاعو. هاك شفت اسيدي، هاي خلاص. إيه سعيد من بعد انت يقول لك سعيد العشية نتعشاو. ناكلوه هنا. ناكلو نديك ناكلوه هنا. وين نديك؟ انا قلت هو يعرضنا لو جاي. وين نعرضك؟ انا انا خليت كاع الشغلات نتاعي جيت على جهلك تقول لي زيد نعرضك، هاد الحوايج كاع زيد نعرضك، هاد الحاج دوك عرفت علاش تزوجت عندها دراهم. ايه يعني انت راك ديرني شغل. لا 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 ماشي والو السعيد، شوف انت دوك انا نقول لك حاجة السعيد، انا دوك نروح لهيه ما نقضي له شوية السعيدي، دخل طلعيه يريح يروبوزي. نقضي له نقصروا شوية ودوك يطلع، دوك يطلع. اسمعني بالعاني قلت له هاك نديروا خطه. نديروا خطه ومن بعد انا نعرف واحد صاحبي هكا يجيني راقي، هذه تكون دارت له هذاك يحشكولي. هذيك هي اللي نخمم فيها. يشرب له ماء يدير له فكا. باينة باينة دارت له، ماشي normal. انا نقول تبدل كاع. انا نسقسيك برك، واش عاد درينا العشاء اليوم؟ ندير لك واش تحب؟ تحب الكروفات؟ نديرو كروفات. مليحة الكروفات هذه. تحب الكروفات انت؟ واش تحب ثاني؟ اللي تحبها نديرها. مليحة كروفات فيها بركة. خلاص انا نروح للكوزينه. اقعد في الكوزينة تاعك، انا نقعد هنا. تريحه هنا. انا نقعد هنا نقصر مع ديسكيتي مع المورا نتاعي، après ندير لكم هذا في هذا. ايوا صح اخويا سعيد صح، هاولي قدامك اللبن. من الكروفات اللبن. كل نهار نقعد عند خالي هنا غير نجيبها كاني. كما سكنت عنده في العمارة نقعد هنا. انا. كان تاخذ راي خاني، لو كان تزيد زوج نساء على خطره باش ياكلوا لك راسك، تهنى منك. Et puis c'est tout، c'est normal. هيا خليني من بعد نكمل الهضرة. هي صح صحابتي صح. الله بسم الله بسم الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اسمح لي يا الحاج طولت عليك شوية. لا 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 بصحتك. سبحان الله سبحان الله. يساعدك. درتي فيه كاع الفواكه؟ ايه درت لك كيما تحب انت وكيما يحب خاطر. صحيتي صحيتي. اوه ها شوف درتي هذيك تاع الشمسية. ها شوف بارد ولا لا؟ لا بارد. هذا هو اللي يحمي القرجومه. بصحتك يا هو بارد ويحمي القرجومه. بصح نشوف فيك قاعد وحدك غير الخير. والله غير اني قاعد نسبح ونسبح. ايه نسبح ونحسب. غير الخير باش تحسب. من هذيك الخلعة تاع البارح والله نقول لك مباركة، انا غير لحقت معاك لل notaire وقالوا لك بلي راكي ورثتي ورثتي الامانة. البارح ما رقدتش، على بالك بلي ما رقدتش البارح، انا بايت قاعد والله غير بايت قاعد. قاعد تطلع وتهبط بالك. يا ودي نطلع، طلعت ما هبطتش. علاه؟ هكذا غير نطلع مباركة ترفهت، مباركة درت الورث، مباركة ربحت، مباركة درت، الحمد لله الحمد لله، راح نخرجوا من الازمة، راح نبراو، رايح نتريحوا. رحمه ربي فرحت لك والله غير الله يسلمك ولا حد بالك ننساك. ايه بصح انا تاني دوكا وجا وقتي. كنت خايف، قلت انا هذا الانسان اللي عنده شهرية إيه؟ وراه رايح، صافي دير عندك شهرية وكان يخصك شهر في العام تقدري تموتي. في هذه عندك. وانا كان يخصني فيفري ونوفمبر، هذو زوج يخصوني. عندي مارس افريل ماي عندي. عايشك عايشك والله غير والله غير فرحت لك فرحت لك. وانا تالت وانا راح نفرحك دوك تشوف نديك معايا وين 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 يا ربي. نحوسو كل جهة، الحمامات الوسمو اللي تحب، الحمامات الغابات كلش وين كاين بات نروح يا الحاج. وين رايحة نديك حنديك ونروحو نغسلو ان شاء الله اعظامنا، نروحو لمكة يا ربي يا ربي. والله يبارك. على بالك راهم انا دخت انا نسخيبها 400 مليون، هو قال 400 دينار، وتما كاينه دخت هذيك 400 millions de dinars. هذيك ما نعرفش صافي دير. انا عرفنا ال comptable، انا راني كنت نخدم معاه ونعسو. هو قال 400 مليون دينار إيه؟ وانا قلت هذه 400 مليون. شفت الزيروات زادوا. على بالي على بالي الحاجة. والطرف تاع التراب هذاك الزين هذاك راني دارت له حساب واش حندير فيه. والرحى الرحى ثاني قالوا لي راك داخله في الرحى هذيك. دوك هاك تحسب لي غير دراهمي هما دراهمك. هذيك اللي كنت نخمم بها بصح البارح والله. علاه انا البارح زعفت. علاه؟ قلت كيفاش انا هي تقول لي شريكة حياتي إيه؟ وقاسمه معايا كلش. إيه؟ انا الشهرين نمدها لك ليك يا اخي شفتي. يا اخي صح نمدها لك ولا نمدها لك؟ ما مديتهاليش كاع يديك. الحاج في هذه اسمح لي. هيا قولي هيا قولي لي ما شريت لك القندوره الحمراء هذيك شريتها لك العام اللي فات، والصباط هذاك الابيض راه من عام. قولي والله ما شريت لي انا. ها والخاتم تاع الذهب هذيك اللي شاريك يا اخي شاريك خاتم منا ونقول لك نقول لك يا اخي انت لا تحوسي خاطرها ديريها منا خاطرها ديريها منا، ورايحين يفيقوا باللي نفس الخاتم تتبدل في الاصبع. ماشي انا اللي عطيت لك الدراهم وكي بقات هذيك واسمو قلت لي بقات شوية فريكات نديهم انا راح نشري بهم صبيبيط ليا غير بدراهمي كنت مخبيتهم نسيت العاد. انا كنت نصرف. هي كنت نصرف بصح هي قول لي علاش انايا دوك هاتيك كي تروح تخلص انت la retraite علاش ماكش ماركيني انايا معاك؟ هيا فهمني. وين ماركيك في la retraite؟ تروح وحدك تخلص وتجيب فرحان وتتخبى بجيه. ايه ولا لا؟ لا نماركيك في la retraite، ما نقدرش نماركيك في la retraite. كيفاش نماركيك في la retraite؟ راكي مريضه في راسك. خليني نحكي لك. قلت لك البارح انايا يعني زعفت عليك ثم ما نكذبش عليك والله. لا. والله غير تعرفي حتى دعيت لك، قلت ان شاء الله تموت ونديها انايا يا رب العالمين، ان شاء الله تموت. بعيد الشر يورثوا معاك ولادك. لا لا ما تدي والو. ها لا لا قلت نقول لك علاه. قولي لي لاه انت. قولي لي قولي لي. هاي فاهمني. قلت انا يا كي كانت ثم الراجل يقول لك ابصمي، هو يبصم وقلبي يخرج. قلت كيف علاه؟ لان normalement نبصم قدامك. علاه ما درتينيش معاك في ال carnet كي قال لك كاش واحد ولي امرك كاش واحد معاك يدخل يخلص، قلت له لا لا ثم هربتيني انا باش ما نديش نخلص انايا. لا لا كي يجي وقت la retraite وتروح دير la chaîne كاش نهار ديتني معاك. انا انت اللي كنتي لابسه البوطه وتنقي، انا كنت من زيق ولزيق ونقي. كون خدمتي معايا كون درتك معايا. انا خدمت وزيد هذاك الكازانوس ما يحبوش الكازانوس والله ما يحبوا. لو كان تدخل الكازانوس تدخلي انت ما يقدرش يمد لك في الكازانوس. صح كي الان خليني من الكازانوس. دوك انت 4 ملاير واش رايحة ديري بهم؟ راكي ورثتي. وراك الخير، انا اللي لازم نتصرف. لا لا انا نخاف منك، الدور تاعي عرفت وين راني خبيتهم، والله ما تشوفهم. وعلاه؟ هكذاك. ايه وتقعدي تصرفي فيهم انت وانا قلبي خارج. إيه وعندك دراهم la retraite وبدراهمي انا، شوفنا كي قلبي ابيض. وين تبان 4 ملايين تاع la retraite مع 4 ملايين تقدري تهضري. كون نجيب 4 ملايين هذه قدام عمدهم 4 ملايين تبكي 4 ملايين. نخاف منك الحاج، والله غير نخاف منك، والله عينيك ما يعجبونيش الحاج. هاني نشوفك ملي جينا، شوف ملي جينا من البارح من عند هذاك ال notaire واني نشوفك غير تبدل. شوف القمجه هذه déjà ما كانتش عندي، شريتها جديدة. راني شفتك هذاك تبدل وتعاود. كي جينا هابطين من الطاكسي جبت قلت انا وانت واش راح ديري بالدراهم دوكا؟ زعما انا مالتيش واش رانا رايحين نديروا بهم؟ هيا قولي، اعطيني برنامجك. دوك قولي هاي. صح غير دراهمك هما دراهمي، هما دراهم، ودراهمي هما دراهمي. لا لا دراهمك كي يعودوا دراهمي يولوا دراهمي. إيه دوك راهم دراهمك، دوك راهم دراهمي. عليك اليمن والضمان هاني مخبيتهم، ونهار يسحق راجلي العزيز اللي ربي يحفظه ليك ويبارك لي فيه، تشوف كيفاه وين تحب نديك لها تحوس. لا تديني نحوس انا، اعطيني السوارد وخليني نمشي شاتي نحوس انا، خليني نوسد ليش مليار تحت راسي عمري شفته. لا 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 نخاف انا نخاف، خليني اقعد معايا في الدار انا لاباس علينا. نشري طوموبيل كبيرة، شفت داك الزينة ديك اللي نحبها، نشري طوموبيل كبيرة وما نعودش نتعبك يا اخي، انت تدوخي يطلع لك la tension يهبط لك السكر، مش حاكمين بعضها. هيا انا فرضوا رحتي للبنكه وطلع لك السكر ومركيتي كاش حاجة numéro خارج، هم ما يحبوش ثم انا راني مريقلي. بصح راكي معايا والله العلي العظيم يا مبركه وما تمديليش السوارد، وحق ربي غير نشتكي بك ويقولوا بلي السوارد رايحين يديروا فتنة بيناتنا وماشي محال نلحقوا حتى لبالك لهذيك الحكاية. غير هادي نسى، والله ما عندي حتى واحد يروح نمدلو لا خو لا خد لا حتى دراهمي هما دراهمك يا الحاج. ليك الدراهم. هيا مالا هيا هكذا نحبك الحاج، ما تزعف غير ما زعفتش عليا. ما نزعفش كيفاش نزعف؟ هكذا نشتيك، هكذا نشتيك. هكذا كي كاين السوارد نزعفو، كون ما كانش السوارد نزعفو. تا الكل في الكل يا الحاج، يا ربي يحفظ لك، يا ربي يحفظ لي الحاج تاعك. نوض نروح نوجد روحي. وجدي روحك. هي خلاص راني نضيع، هاني رحت. صح. هي الحاج الخطار راهي مدمر، خلعت مباركة كي ولات تتكبر، حبات وليت غنية، حبات تتصور كبيرة في l'âge ولات تستصغر. الحاج الخطار يا ربي والصورة، يا الحاج الخطار مدمر. مش ليك مباركة.